السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم. اليوم جبت لكم وصفه تاع بسبوسه بالبرتقال. كما راكم تشوفوا موسم الشتاء، البرتقال راهي الحمد لله راهي كاينه، والجسم تاعنا بطبيعه الحال فصل الشتاء يحتاج الفيتامين سي. على هذيك قلت نروح نجرب بسبوسه بالبرتقال. جات بزاف بنينه، جات هشيشه كما راكم تشوفوا، يعني كل حبه مفروزه وحدها، ما جاتش معجنه. عجبتهم بزاف، تجي خفيفه وبنينه ومليحه للقهوه تاع العشيه. نروح نشوفوا مقادير الوصفه مع بعض. قبل ما نبداو الوصفه نروح نسبقوا نخدموا السيرو تاعنا اللي حنشربوا به البسبوسه. واش نسحق في السيرو؟ نسحق بول او كيله تاع سكر. هنا انا البول تاعي رفد لي 400 غرام من السكر. كل بول بزوج، كل مقدار بزوج بمقدارين من الماء، يعني ندير كيله سكر بكيلتين تاع ماء هكذا. السيرو يعني ساهل، هو كما نخدموا به القلب اللوز، كما نخدموا به كما نجي كيف نحطوا السيرو تاعنا على النار كي يغلي، نحسبوا له 10 دقائق ونطفيو عليه. هنا زدت شريحتين من البرتقال باش يعطينا السيرو تاعنا نكهه البرتقال، باش تجي البسبوسه تاعنا يعني فيها نكهه البرتقال بامتياز. انا هنايا راني طفيت على السيرو تاعي بعد ما غلا وخليته 10 دقائق وهو ناقص عليه. كي راكم تشوفوا طفيته ونخليه يبرد بجيه ونروحوا نحضروا العجينه تاعنا. العجينه تاعنا واش فيها؟ عندنا سميد متوسط الحجم، نسحق كيسان زوج، يعني كيسان بهذا الكاس كما راكم تشوفون كيل بيه. نسحق فارينه ونسحق سكر، كاس فارينه وكاس سكر. نسحق 3 بيض من حجم متوسط، ونسحق كاس زيت وكاس عصير البرتقال. انا هنايا عصرت البرتقال تاعي وصفيتها بطبيعه الحال. ونسحق ايضا كيسان من الخميره الكيماويه لا ليفور شيميك، كل كيس فيه 10 غرام، يعني نسحق 20 غرام. هنا مبشور برتقالتين من الحجم الصغير. نجيب ان ريسيبيون ونبداو نحضروا الوصفه مع بعض. هنايا في الريسيبيون راني درت 3 بيض تاوعي وزدت كاس تاع سكر. قلت كاس سكر. انا الكيل تاعي كيل بهذو الكيسان اللي يرفدوا 220 مليلتر. نكيلو بهم، هذو الكيسان معروفين قاع نستعملوهم في الكيل. نبدا نحرك البيضه تاعي مع السكر حتى يتجانس، ومن بعد نزيد لهم الكاس تاع الزيت. هنا في الوصفه تاعي راني سبقت بليكيد كما نقولوا بالسوائل، ومن بعد ندير النواشف. نخلط مليح السكر مع الزيت مع البيض جيدا حتى يتجانسوا، والزيت تكون دخلت مع السكر، تمازجت مع السكر والبيض. نزيد الكاس تاع عصير البرتقال، نخلط جيدا حتى يتجانس الخليط مع بعض هكذا. حنا ما نسحقوش خلاط كهربائي، يعني تكفيني الفوي، لكن اذا حبيتي تستعملي الخلاط الكهربائي نورمال تقدري تستعمليه. نزيد هنا مبشور البرتقال، نخلط جيدا. وهنا تبدا الريحه يعني طالعه تاع البرتقال. انا حبيت نزيد لاغوم تاع البرتقال، هذا شيء اختياري. اللي عندها لاغوم وحبت تدير معليش، واللي اما مبشور البرتقال يعني حيكفي. هنا بديت نكيل، درت كاس تاع سميد متوسط الحجم كما راكم تشوفوا، خلطته مع بعض هكذا. نزيد الكاس الثاني هكذا كما راكم تشوفون، نخلطوهم مليح حتى يتجانسوا مع بعض حتى هذاك السميد ما يقعدش تحت يعني ويولي السائل للفوق، لا نخلطوه يتجانس مع بعض. نزيد نكيل ايضا الكاس تاع الفارينه. انا هنايا هذا البول تاعي رفد لي جهد كاس، يعني انا ما كيلش به من قبل، راني نشوف يرفد كاس هنايا بيان كيف باش مره اخرى نقدر نستعملوه في الكيل. هنايا نروح نغربل الفارينه تاعي مع الخميره الكيماويه، خاطش بزاف خطات تصيب الخميره الكيماويه فيها حبيبات متماسكه باش تجينا ايضا العجينه تاعنا خفيفه، خاطش الفارينه كي تكون مغربله العجينه تجي خفيفه بزاف. نخلط الفارينه مع يعني المقادير اللي درتهم من قبل، نخلطهم مليح هكذا باش تشوفوا القوام تاعها كما راكم تشوفوا يولي كيما اللي نديروا به الموله، ولا يعني نفس
هكذا نجيبو. انا جبت هنايا بلا تاع لاطاق اللي نديرو به. هذوك لي بلا ينباعوا زوج، وحده كبيره واحد صغير. هذا البلا الكبير فيهم دهنته بالزيت، وكلا عندك تحديد معليش ديري الزيت وزيدي الفرينه باش ما يلصقلكش. نكب انايا العجينه تاعي في المول هكذا، نفرخها مليح ونحطوها في فرن بدرجة 180 درجة. وانا شعلت المروحة، اللي ما عندوش المروحة معليش يشعل من تحت، كي طيب يزيد يشعلها من الفوق حتى تطلع. بعد 20 دقيقة نص ساعة كل واحد على حسب الفرن تاعو تكون طابت وتحمرت، ندخل موس ولا كيردون نشوفها اسكو طابت كيما نستعملو مع الجينواز ولا مع المول. انا هنايا بديت نشربها بالسيرو تاعي اللي يكون تياد، ما يكونش بارد كامل وما يكونش سخون، ونشرب يعني هنا استعملت بالعاقه باش نشرب كامل الجوانب باش يدخل. وكل انسان كيف يحب، تحبيها مشربه بزاف كبي كل المقدار فيها، تحبيها شويه يعني خلي ربع من السيرو تاعنا ما ديريهش. كل انسان كيف يحبها، كاين اللي يحبها بزاف معسله ومشربه وكاين لا. نشد نقسم انايا البسبوسه تاعي، قسمتها مربعات، كل انسان حر كيف يقسمها. استعملت هنايا تزيين البرتقال اللي كنت بشرته باش ما يروحش خساره، قطعته دي ترونش وكل ترونش قطعتها على نصف هكذا، وزينت بها مع الكرز المجفف لي سوريز هكذا، وزينتهم تزيين اختياري بطبيعه الحال. زدت استعملت لوز ايفيلي، يعني وش يكون عندك في الدار، هذا تزيين بسيط فقط كما راكم تشوفوا. خرجت شابه وبنينه، ان شاء الله تعجبكم، وما تنساوش ديروا جيم والاشتراك في القناه. نتلاقى في وصفه اخرى، الى